الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي متتبعي قناة الإعلاميات لتعلم المكتبيات، مرحبا بكم من جديد في درس من سلسلة دروس قناة الإعلاميات لتعلم المكتبيات. بالنسبة للدرس ديال اليوم غادي يكون هو لا كرياسيون دي غرافيك. إذا هنا ملي كنسمعوا لا كرياسيون دي غرافيك، لا بليبار ديال لي جون يعني غادي يمشي بالهم مع مايكروسوفت اكسل 2007 وبيان مايكروسوفت اكسل. اليوم حنا غادي نشوفوا لا كرياسيون دي غرافيك يعني في الوورد. حتى الوورد حتى هو يعني فيه امكانيه ديال انه نصايبوا لي زوبجي غرافيك اللي هو بالعربيه المبيان، يعني لا جيستيون دي غرافيك يعني مبيانات. بالنسبه للوورد، حيت هنا كاين واحد لا بليبار ديال لي جون اللي كيقراو يعني في الكليه كيكونوا يعني عندهم لي بروجي فان ديتود. دونك هنايا كتصعب هذيك المساله ديال انه نكريي البروجي ديالي في مايكروسوفت وورد. والا كانوا عندي يعني المبيانات يعني في هذا البروجي هذا، يعني خاصنا نورمالمون نصيبوه في اكسل، يعني المبيانات خصهم يتصيبوا في اكسل. ولكن باش تكونفيرتي ما بين اكسل والوورد دونك هذه فيها شويه الخدمه. دونك حنا غادي نكتشفيو يعني بالطريقه ديال وورد 2007 يعني وكيفاش ممكن نكريي هاد لي غرافيك هادو. و لا كرياسيون دي غرافيك كو سوسوا دون اكسل كو سوسوا دون الوورد دونك كلهم بحال بحال، يعني راه ما كاينش شي اختلاف وما كاينش شي فرق كاريمون. اذا حنا حاليا كنشرحوا مايكروسوفت وورد. انا غادي نخدم لكم لا كرياسيون دي غرافيك دون مايكروسوفت وورد، وملي ننتقلوا ان شاء الله لاكسل لا ميم شوز غادي نشوفوا اوسي يعني الطريقه باش غادي نكريي ou bien comment on doit créer les graphiques dans Microsoft Excel. Donc حنا maintenant dans le Word غادي نشوفوا la création des graphiques dans Microsoft Word. بقاو معايا. Pour commencer la création de graphiques, comme sur le menu qui s'appelle ici Insertion, et après qu'on clique sur Graphique. Donc, nous cliquons sur la graphique, système qui affiche la fenêtre où il y a les modèles ou bien les types de graphiques. Il y a l'histogramme, courbe, secteur, les barres, R, etc. Maintenant, كنشوفوا على حسب les données والمعطيات اللي عندنا وكنختاروا le type de graphique اللي غادي يناسبنا في البريزونطاسيون ديالنا. Maintenant, غادي نكليكيو ici على الهيستوغرام يعني الأعمدة. هنا ملي كناخدو هيستوغرام السيستم كيافيش لي سو تيب ديال هاد الهيستوغرام هذا. دونك هذا كيتسمى هيستوغرام غروبي، هذا كيتسمى امبيلي 100% وهكذا. غادي ناخدو باغ اكزومبل لو بروميي هيستوغرام كي غروبي على هذا الشكل هذا، et après je fais OK. السيستم هنايا كيافيشي لنا هاد لا فونيتر هادي او بيان هاد لافيشاج على هاد الشكل، كيقسم لنا لو طرافاي اون دو. هاد لا فونيتر كي تي ا غوش سي لو وورد اي لا فونيتر ا دروات سي اكسل. دونك علاش السيستم دار هاد المساله هادي؟ لان سبيسياليست في هاد لا كرياسيون ديال لي غرافيك هو اكسل ماشي لو وورد، ولكن حنا ممكن نخدمو يعني الغرافيك في لو وورد. هنا السيستم كيافيشي لنا هنايا واحد ان بتي طابلو اللي هو هذا كيعطينا على شكل نموذج. حنا مثلا غادي نشتغلوا على هذا الطابلو هذا. حنا اون ديستينغ الا كان عندنا ان طابلو ديالنا يعني خاص بينو في دي دوني ديالنا يعني كيتعلقوا بينا حنايا، هنا كنجيو وكنبداو نسيزيو في لي زانفورماسيون ديالنا، كنجي كنسيزي في لا سيري 1 سيري 2 سيري 3 وهكذا. ولكن حاجه وحده اللي خصني نشير ليها وهو ما خصناش يعني نفوتو هاد لونكادرومون كي بلو. دونك هذا هو لا ليميت ديال الجدول ديالك. في حاله ما الا كنتي غادي تزيد شي حاجه، يعني الا كان باغ اكزومبل الجدول ديالك يعني فات لك لا ليميت، باغ اكزومبل عندك انت سيري 4 فوالا، كتجي هنايا وكتجر كتولي عندك هنايا سيري 4. لا ميم شوز بور يعني اون با انت عندك كاتيجوري، هنا عندك كاتيجوري 5 هو عطيك غير كاتيجوري 4. لا ميم شوز يعني كتهبط على هذا الشكل هذا وكتجي كتاخذ الكلافي وكتكتب هنايا كاتيجوري 5 وهنا كتسيزي لي دوني ديالك. هنايا سيري 4 لا ميم شوز فوالا على هذا الشكل. يا بخي ملي كنساليو يعني من لا سيزي ديال لي دوني ديالنا بيان سور كنسدو هاد لا في هادي، ولي زانفورماسيون اللي كيتسيزاو هنايا راه كيبان لك اوتوماتيكمون كيتلاحوا في الوورد. دونك هنايا جو في ميتنون فيرمي. يا بخي دونك ها الغرافيك ديالي كنجي لهنايا لهاد لي بواني دو سيليكسيون كنكبر الغرافيك ديالي على هاد الشكل باش يبان بواحد الطريقه اللي هي واضحه مزيان. اون ديستينغ الا درنا واحد الايرور او نيفو ديال لا سيزي،
دونك الا غلطنا في واحد لو شيفر او بيان غلطنا باغ اكزومبل هاد كاتيجوري كتبناها يعني او سون اكسون، كنجي هنا كنضغط على موديفي لي دوني كترجع ليا لافي الاولى ونشد هادي ندير ليها كوبيي هنايا كولي وهنا كنسيزي 5 بلاصه 4. فوالا ميتنون je ferme. Voilà, maintenant regardez bien l'information, il était bien corrigé. La même chose. Donc au niveau de la mise en forme, il a la mise en forme automatique على هذا الشكل. Donc شوفوا معايا كيفاش كتكون عندنا لا بريزونطاسيون ديالنا. دونك هنايا غادي نمشيو هذه فيما يتعلق بكرياسيون، غادي نمشيو ميتنون ديسبوزيسيون. دونك هاد ديسبوزيسيون بيان سور الجرافيك ما خصوش يكون هكذا، الجرافيك ديما خصو يكون عندنا فيه العناوين، تكون عندنا فيه لا ليجوند باش كنسهلوا المأموريه على لي ليكتور باش يقراو من الجرافيك ويفهموا الاساس و دو كوا ساجيتيل. غادي نجيو ماتنو هنايا تيتر دو غرافيك. دونك هنا ملي كنضغط عندنا تيتر دو غرافيك سوبربوزي سونتري وعندنا سوبر او دوسي دو غرافيك. دونك هذه غير اون ميثود يعني بور بروندر اسكو يعني بور بروندر يعني لو تيتر ديال الجرافيك ديالك اما يكون يعني فوق من هاد الخطوط هذه ديال الجرافيك او لا يكون يعني مسيباري معهم. دونك هنايا ملي كيجي او بيان ملي تيكون عندي واحد العنوان ديال الجرافيك ديالي كنجي كنيفاسي ميتنون هاد التيتر دو جرافيك ونكتب باغ اكزومبل achat des produits informatiques باغ اكزومبل. هذا غير واحد العنوان 2020. فوالا اي ابري هنايا عندنا تيتر دي زاكس. دونك حنا كنعرفوا باللي هاد الجرافيك هذا كيكونوا فيه دائما جوج ديال المحاور. كاين عندنا اكس فيرتيكال كيتسمى اكس يعني دوردوني، وعندنا اكس دي زابسيس كيكون عندنا محور ديال دونك هذا كيتسمى اكس دي زابسيس وهذا اكس دوردوني يعني محور ديال الاراتيب ومحور ديال الافاسيل. غادي نجيو ماتنو تيتر دو لاكس اوريزونتال. دونك حنا ماتنو كنتكلموا على هذا هنايا. الا بغينا نعطيو واحد العنوان كنجي كنكليكي على هذا الشكل باغ اكزومبل غادي نكتب كاتيجوري كيف ما عندنا في ليكزومبلير ديالنا. دونك كاتيجوري غادي نجي ماتنون اكس فيرتيكال. هنايا اما ناخذوا لا بريزونطاسيون بيفوتي على هذا الشكل واما كناخذوا بريزونطاسيون فيرتيكال على هذا الشكل او على هذا الشكل هذا. دونك ناخذوا باغ اكزومبل بيفوتي. هنا غادي نكتبوا باغ اكزومبل هنا كوم تيتر. هنا باغ اكزومبل غنديروا فالور. فوالا ابري هنا نو زافون لا ليجوند. شنو هي لا ليجوند؟ هي المفتاح. دونك هنا كنتكلموا على هاد لا ليجوند هادي. دونك هنايا عندنا اوبسيون دو ليجوند. هنا كنتحكموا في لومبلاسمون ديال ليجوند ديالنا. دونك ايسي نو زافون هو كتكون لا ليجوند على هاد الشكل هنايا. ابري با كتكون لتحت غوش دغوات هو ادغوات. دونك هنايا سي ميو انكم ديروها با باش يبقى دائما دير فيرمي باش كيبقى دائما المبيان ديالكم يعني واخد واحد لا ديمونسيون في لافيشاج ديالنا. هنا نو زافون ايتيكات دو دوني. كنجيو هنايا كنديرو اوتر اوبسيون ديتيكات دو دوني وهنايا روغاردي بيان لي زيتيكات. هنايا هو السيستم عطينا ديجا فالور. نقدر نحيد فالور ندير نون دو سيري كيعطينا كاتيجوري 1 2 3 4 5 جوست يعني على شكل على هذا الشكل هذا. هنا عندنا نون دو سيري. دونك سيري 1 سيري 2 سيري 3. دونك هنا قد ما انت كتكوشي يعني هادو كاملين بهم قد ما كتسهل المأمورية على القارئ. دونك هنا غادي نخليو فالور. فوالا هنايا عندنا او سونتر بور انتيريور اكستيريور اي جوست بور على هذا الشكل هذا يعني ناخذو اكستيريور باش يجي يعني فوق كل عمود. نجيو ماتنون نسيليكسيونيو على هاد فوالا دونك درنا bord de l'extérieur. Voilà, maintenant je prends fermé et après نمشيو table de données. donc هنا pour afficher la table de données donc نافيشيو la table de données على هذا الشكل هذا يعني هذاك الجدول اللي كنا ديجا صايبناه في اكسل. دونك هو اللي كيعاود يتافيشي هنايا. ولا بغينا يعني نافيشيو حتى داك المفتاح يعني لا ليجوند هنايا.
دونك نمشي كنقول لي افيشي لا طابل دوني افيك سامبول دو ليجوند باش يتعرف يعني كل سيري والكولور ديالها. هنا nous avons les axes. عندنا axe horizontal principal, donc afficher l'axe sans étiquette. Voilà, كيتحيدوا les étiquettes. هنا maintenant l'axe de droite à gauche, يعني كيتقلب لي هذاك l'axe كيولي في à gauche. دونك حنا دائما نخليو l'axe ديالنا دائما de gauche à droite. هنا nous avons le quadrillage. هذا كيتسمى لو كادرياج، هاد الخطوط هذه كتسمى لو كادرياج. دونك هنايا عندنا كادرياج اوريزونتال برينسيبال، يعني هو هاد الشكل اللي عندنا هنايا. غادي ناخذ سكوندير باش يتزادوا لنا الخطوط، كيولي عندنا شكل ورق مليمتري. برينسيبال سكوندير كيتزادوا هنا لا ميم شوز حتى فيرتيكال. نعطيو سكوندير، نعطيو باغ اكزومبل برينسيبال اي سكوندير على هاد الشكل هذا. اذا بوغ اون بون بريزونطاسيون غادي نخليو كادرياج برينسيبال على هاد الشكل فقط. فوالا دونك هنايا هذا فيما يتعلق بلا كرياسيون دي غرافيك. ماتنو غادي نشوفوا لا ميزون فورم ديال هاد الغرافيك هذا. اولا غادي نبقى وبيا غادي نمشيو ماتنو لو تيتر ديالنا وغادي ناخذوا اون ميزون فورم. دونك هنايا كنجي كنضغط على واحد لا ميزون فورم على هاد الشكل. valeur la même chose, catégorie la même chose. هنا لا ميم شوز هاد لي فالور حتى هما نعطيهم واحد لا كولور، وهاد العمود حتى هو كنسيليكسيونيو كنعطيه نفس الكولور اللي عطيت لي زيتيكات ديالو. هنا لا ميم شوز ناخذو ان اوتر كولور، وهنا ملي كنضغط غير مره واحده دونك لا سيليكسيون كتابليكا على توت لي زيتيكات. هنا باغ اكزومبل لا ميم شوز، وهنايا فوالا باش كيكونوا هذوك الالوان يعني متناسقه مع بعضياتهم. فوالا ماتنو هنايا عندنا زون دو غرافيك وهذا كيتسمى زون دو تراساج. دونك حتى زون دو تراساج هذا حتى هو كنغير ليه لا ميزون فورم ديالو. دونك هنايا كنمشيو ديسبوزيسيون وهنا كناخذ زون دو تراساج وكنديروا اوبسيون دو زون دو تراساج. دونك هنايا عندنا اوكان رومبليساج. الا ما بغيناش نديروا واحد الرومبليساج عندنا رومبليساج اوني. دونك هنايا كناخذوا واحد لا كولور من هنايا بالشكل اللي بغيتو. هنايا كنعطيه لا ترونسبارونس، يعني كيبدا ديك لا كولور كتبهات. هنا عندنا رومبليساج ديغرادي باغ اكزومبل على هذا الشكل اوسيون. فوالا هنايا تيب راديال، تيب ريكتانغولير، وهكذا. دونك هنا كنشوفوا الستيل اللي بغينا. عندنا رومبليساج افيك اون ايماج. دونك هنا الا كان واحد الغرافيك يعني كيتكلم على واحد دونك تكستور. سينو ناخذوا اون ايماج باغ اكزومبل الا كان هذا الغرافيك كيتكلم على واحد دونك مؤسسه الى اخره. كناخذوا واحد الفوطو ديال هذيك المؤسسه وكنافيشيوها يعني ا ليكستيريور على هذا الشكل هذا. فوالا دونك هنايا نخليو ديغرادي. Et après هنايا عندك la couleur pour modifier la couleur ديال le fond. دونك هنايا couleur ديال البوردور. فوالا دونك هنايا كنمشيو كناخدو تري ديغرادي. دونك couleur prédéfinie couleur dégradée. دونك هنايا لي بوين غادي ناخدو 5 بوين. هنايا couleur ديال لي بوين rouge. فوالا دونك على هذا الشكل. ابري لومبر يعني كنضيفو الظل لهاد زون دو تراساج باغ اكزومبل على هذا الشكل باش يبان لكم. لاحظوا معايا داك الظل فين صدق لينا هنايا. دونك حنا غادي ناخذ غير واحد الظل على هذا الشكل، وهنايا الكولور ديال هذاك الظل. انا كنبغي نعطيكم هاد لي كولور يعني فونسي غير باش يبان لكم يعني الفرق، باش يبان لكم يعني كاع هاد لي زوبسيون اللي كنطبق. زائد حتى هنايا في زون دو غرافيك لا ميم شوز كنمشيو كناخذوا واحد الكولور دو رومبليساج بنفس الطريقه. دونك ديغرادي تكستور كولور سامبل على هذا الشكل.
Voilà. Maintenant, regardez bien pour déplacer le graphique. Donc, il y a qui déplace le graphique, mais خاصني sélectionner ونمشيو maintenant هنايا habillage du texte كندير rapprocher ودابا كيولي عندي الحق نديبلاسي الجرافيك ديالي dans toutes les coins. دونك هنا درنا ديبلاساج ديال لو تيتر فوالا على هذا الشكل هذا. وهاد لي دوني حتى هما راه كنتحكموا فيهم. باغ اكزومبل هاد الخط هذا اللي هو لاكس دوردوني هذا حتى هو كنمشي كنعطيه واحد الشكل هكذا فوالا. وهنايا الكولور ديال هاد لي شيفر هنايا لا فورم ديالنا يعني هاد الخط هذا ممكن نعطيه خط غير هكذا على هاد الشكل. لا ميم شوز حتى هنايا هادو حتى همايا يعني الخطوط ديالهم كنمشيو كناخدو ايبيسير فوالا على هاد الشكل. والكولور ديالهم ناخدو باغ اكزومبل غير نوار غير باش يبان ليكم فوالا. هنا لا ميم شوز والكولور ديالهم هنا لا ميم شوز ايبيسير وهكذا. دونك كنكليكي هنايا كطلع ليا هنايا ديسبوزيسيون ميزون فورم كرياسيون يعني هادو كلهم سو سون دي زيفي يعني كيتعلقوا باش دونك بالجرافيك ديالنا. وحتى هاد الجرافيك من هنايا حتى هو نعطيه واحد لو كونتور على هاد الشكل باغ اكزومبل والكولور ديال الكونتور فوالا بلوس نعطيو حتى واحد لومبر والكولور ديال لومبر باش يبان لينا هذاك لومبر. دونك هنايا كناخدو الكولور باغ اكزومبل فوالا. دونك اخواني اخواتي كان هذا درس يتعلق بلا كرياسيون دي غرافيك. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. اذا السلام عليكم.